Bonsoir amis internautes et merci d'être avec nous sur notre page Facebook Femmes Positives. Et ce soir, j'ai l'immense plaisir de recevoir pour vous notre psychomotricienne, Madame Houda Saïgreh, qui nous parlera des troubles spécifiques de l'apprentissage. Alors bien sûr, chaque bébé ou enfant en bas âge se développe à son rythme, à ses points forts ou ses points faibles dans certains domaines, et évidemment, il n'y a pas lieu non plus de s'inquiéter. En revanche, si vous avez l'impression que votre enfant rencontre des difficultés, comme par exemple un manque de coordination, d'habileté, qu'il a des difficultés d'apprentissage, un comportement un peu particulier, problématique, il est un peu excité, ou qu'il souffre de déficit d'attention ou de manque de concentration, à ce moment-là, sachez que la psychomotricité peut y remédier parmi tant d'autres disciplines. Car limités dans leurs possibilités d'évolution et d'expression, ces enfants et adolescents se trouvent confrontés à des échecs, ce qui peut conduire à des situations de stress ou un manque de confiance en soi. Je n'en dirai pas plus, la parole est à vous, Madame Houda Saïgreh, et merci d'être avec nous. Merci à vous. مساء الخير انا هدى صيقريح بسيكوموتريسيان دونك متخصصه في الترويض والعلاج النفسي الحركي. تنشكر فام بوزيتيف اللي تهدي لنا هذا الفضاء باش ندويو على واحد المشكل اللي تعيشوه ويعانيو به الاباء بزاف والاطفال، حيت ماشي غير الاطفال اللي تعانيو، العائله كلها والاساتذه حتى هما فاش تيكون عندهم صعوبات في المدرسه تعانيو، وباش نفرزوا شي حوايج ويكونوا بعد لي كونسيبت واضحين عند الاباء وعند الاساتذه. علاش غندويو اليوم؟ غندويو على الصعوبات المدرسيه المحدده، ce qu'on appelle les troubles spécifiques de l'apprentissage et plus communément les 10. On va les citer. كاين la plus connue c'est la dyslexie هي عسر في الكتابه والقراءه، تتمشي مع la dysorthographie en général. كاينه la dysgraphie هو مشكله في الكتابه، غنفسروا من بعد بالضبط شنو هما المشاكل اللي تنلقاو في هاد لي ديس. كاينه لا ديسفازي هو خلل في الهضره. كاينه لا ديسبراكسي هو خلل في الاداء. كاين لو تروبل ديفيسيتير دو لاتونسيون هو مشكل تيكون في الانتباه والتركيز. مي قبل ما نبداو ندويو على هاد لي تروبل سبيسيفيك دي زابرونتيساج، خصنا نعرفوا بان الحاجه المهمه هي التشخيص. علاش دابا كلشي تيتخلط، غير تيكون الوليد عنده مشكل صغير ها هو ديسلكسيك، هاد التشخيص لو دياغنوستيك تيدار في واحد الاطار، وكاين واحد لا بروسيدور، واحد التسلسل ديال لي زيتاب اللي خصنا نديرو باش نوصلوا لهاد التشخيص ونعاونوا هاد الطفل. الحاجه المهمه اللي خصنا ناكدوا بها بان هاد لي ديفيكولتي، هاد الصعوبات اللي تنسميوهم تروبل دابرونتيساج، ما يمكنناش نشخصوهم قبل 7 سنين، حيت في النمو تاع الطفل يقد يلقى شي صعوبات في لو ديفلوبمون ديالو ماشي بالضبط غنشخصو كوم ان هانديكاب ولا اون باثولوجي. الوغ التشخيص تنديروه من بعد 7 سنين، ماشي معنيتها بان غنتسناو حتى ل 7 سنين باش نبداو الخدمه. خصنا ننتبهوا لهذا الطفل شنو هما لي سيمبتوم ولي سين اللي لي بارون تيلاحظوا. الاستاذه فراود تتبدا تدوي لنا على شي حويجات، غنبداو الى هاد لي مانيفيستاسيون تكرروا والاستاذه تدوي المره جوج، راه ماشي باش تجعز لي بارون، سي فريمون بور لي سانسيبيليزي. دونك ديك الساعات نقدو اون دوموند ان افي ديال ان بيدوبسيكياتر اللي غيحيد واحد المجموعه ديال الامراض وديال لي باثولوجي اللي ما غيخليوناش ندويو على لي ديفيكولتي سبيسيفيك دابرونتيساج، ا سافوار وليد اللي عنده مشكله في الحواس ديالو، بحال دابا ما تيسمعش مزيان ولا ما تيكتبش مزيان، ما يمكنناش نطلبوا منه يتبع في القسم. كيفاش بغينا نطلبوا من وليد اللي ما تيشوفش مزيان السطر يكتب فوق السطر؟ دونك خصنا نحيدوا هاد لو كوتي اورغانيك باش نوصلوا لهاد لو دياغنوستيك. حاجه اخرى، هاد الصعوبات ديال التمدروس تتكون غالبا، ماشي غالبا، تتكون فاش الوليد ما تيكونش عنده ان روتار مونتال، اون ديفيسيونس انتيليكتويل، عنده القدرات
في مواد في ميدان اخر سالمه ما فيها حتى شي مشكل. علاش؟ على حيت لو سيرفو ديال لانفون الدماغ ديال بنادم بحال اون كارتوغرافي، وكل بلاصه مديوره باش الواحد لا فونكسيون بريسيز. عندنا البلاصه او نيفو تمبورال اللي تتعاوننا في الهضره، او نيفو فرونتال ديال لو موفمون، سكي فو دير كيلا بلاصه وحده في هاد الدماغ ما خداماش مزيان، ما خداماش دو فاسون اوردينير، ماشي المخ كله ما خدامش، فهمتيني؟ كاين غير اون بارتي دو سيرفو اللي فيها خلل، ودونك هذيك لا فونكسيون اللي خصها ديرها هذيك لا بارتي دو سيرفو ما غدارش comme il faut. Alors c'est pour ça que c'est très important أهمية ديال لا سنسيبيليزاسيون ديال الأساتذة وديال الآباء. علاش تيجيونا في الكابيني وليدات اللي مغير هاد المشاكل اللي تلقاو في المدرسه في الدراسه ديالهم، تتلقى الثقه في النفس كلها مدمره، تتلقى هاد الوليدات ما تيقنش في راسهم. تيدخل عندي الاب تيقول لي ما باغيش يقرا، عييت بالظرافه بالعقوبه ملي درت معاه سا مارش با بيان ايفيدامون. علاش مازال ما حطيناش اصبعنا على المشكل بالضبط. وهاد البلاصه ديال لو سيرفو اللي ما تخدمش كيفاش بغينا، غنعطيكم المثال ديال الطوموبيله فيها الموتور، فيها الفران، فيها لاكسيليراتور. الا كاين اون بارتي ديال الطوموبيل اللي ما خداماش، سا فو با دير كو الطوموبيل ما يمكنلهاش تزيد. دونك الهدف ديالنا اشنا هو؟ سي كو لي بارون يعاونوا هاد الوليدات في القدرات ديالهم، حيت كاينين القدرات. نعطي المثال ديال اينشتاين، تيقولوا كان ديسليكسيك، ما كانش يعرف يفرز الكتابه ويقرا دو فاسون فلويد، مي لانتيليجونس والذكاء ديالو لوجيكو ماتيماتيك خلاه يدير شي حوايج فوالا كوم فو كونيسي خارقه على لوردينير. اذا الاباء والاساتذه عندهم هذا الدور اللي غيعاونوا الوليد باش ينمي هذاك القدرات ديالو اللي كاينه وما مقيوساش. وبيان ايفيدامون هذوك الصعوبات فاش غنشخصوها غنعطيوه لي سبيسياليست، دونك لي زورتوفونيست، مولين ترويض النطق، لي بسيكولوج، لي بسيكوموتريسيان، غيعاونوا على حسب التشخيص اللي درنا باش هذا الوليد غيتفادى هاد المشاكل وغيدير سكون ابل دي استراتيجي دو كومبنساسيون، بحال قلنا عمليه باش يدور هذا المشكل. وحيت quand on a une difficulté ماشي حيت بدينا لا ريدوكاسيون، bon dans certains cas ça arrive, mais في un laps de temps très court في وقت قصير الوليد ما غيبقى عنده والو. غالبا تيكون الترويض تاخذ شويه د الوقت. الاهميه ديال الخدمه ما بين لي بروفيسيونيل حيت يكون اون ابروش بلوري ديسيبلينير، وكل ما عاوننا الطفل دون فاسون جلوبال كل ما غيتفادى هاد المشاكل ديالو. دونك فريمون الاهميه ديال نعاونوا في هذا الوليد في التنمو النفساني ديالو، حيت المدرسه وي مهمه بيان ايفيدامون، مي ما غتنفعنا حتى شي حاجه الا الشخصيه ديالو مدمره وما عندوش القدرات باش يتفادى الصعوبات اللي تلقاها في حياته. الوغ غنرجع لي تابلو دو 10 الصعوبات اللي نلقاو نفسروهم شويه. غنبداو كي قلنا بلا ديسلكسي. ديسلكسيا هو العسر في القراءه والكتابه. دونك وليدات تنلقاوهم عندهم صعوبات باش يعرفوا لي لتر في الاول. كاين ديفيرون تيب دو ديسلكسي اللي لورتوفونيست تتشخصها، وتلقاو او نيفو بسيكوموتور عند هاد الوليدات مشاكل في لو روبيراج ديال الفضاء وديال الوقت، لو روبيراج سباسيو تامبوريل تيكون عندهم مشكل. نفسر لكم بحال دابا في ليكريتور ان سكريبت لو دي و لو بي بحال الا قلبنا لو تري، واحد سي ا droite ولوتر ا غوش. فاش تيكون ان بروبليم في مشكل في لورينتاسيون دو ليسباس اي دو طون، هذاك الوليد ما عمره ما غيفرز ما بين لو دي و لو بي. دونك فاش غيجي يقرا كلمه فيها هاد الحروف خصو واحد العمليه كبيره باش يفكر اش من لتر هذيك. دونك غيضيع الوقت في اكتشاف الكلمه. فاش الوليدات الاخرين وصلوا للاوتوماتيزم تيشوفوا الكلمات يعرفوها، هو كل مره خصو يدير هذا المجهود
كبير كساسوا في القرايه ولا فاش تيبغي يكتب الكلمه. هذه بور لا ديسلكسي ولا ديزورتوغرافي. من بعد كاين لي زانفون اللي عندهم مشكل في اداء الرياضيات والارقام، سكون ابل لا ديسكالكولي، تيقراو دو فاسون عاديه ما عندهم حتى شي مشكل، وفاش تيوصلوا للرقم ولا العمليات الرياضيه تلقاو مشكل، ما غيعرفش يحط لاديسيون ديالو، غيبقى يتلف في لا لوجيك اشنو خصنا في لا ستركتوراسيون ديال لا بونسي باش ندير هاد العمليه. دونك تيكون مشكل محدد في الرياضيات، واهميه الرياضيات في الدراسه راه كبيره. كاين عاوتاني مشكل ديال الوليدات اللي عندهم خلل في الاداء الذاتي، دونك في سكون ابل لا ديسبراكسي. وفي لا ديسبراكسي كاين انواع ديال لا ديسبراكسي، هو الوليد عنده مشكل في التنسيق ديال الحركات ديالو. وليدات تيطيحوا بزاف، غتلقاهم بحال دابا في لا ديسبراكسي ديال لابياج ديال اللبس، واحد الوليد ما عمره ما غادي يعرف كيفاش يلبس الفيستا ديالو ولا يشد الصدف، كل مره تجربه اخرى. فاش تيكونوا حنا عندنا دي زوتوماتيزم اللي تيبان لنا عادي، هو كل مره بحال الا اول نوبه غنحطوا ليه الكبوط ديالو ولا السروال ديالو ما غيعرفش كيفاش يخشيه ولا كيفاش يشد الصدافه، دونك غيضيع الوقت، غيتعصب، وشي حوايج اللي تيبانوا لنا حنا عاديين هو عنده صعوبات كبيره. من بعد غنلقاو صعوبات عند هاد الوليدات في دوطخ ديسبراكسي في تو سكي فيزيو سباسيال، باش بور جيري هذاك ليسباس ديالو عنده صعوبات. غالبا خص له هاد الوليدات يمشي يشوفوا ان اوتر سبيسياليست لورتوبتيست اللي غيقد يعاونهم بواحد الترويض ديال العينين. الا العينين ما تمشيوش في دقه واحده لواحد لو بوين دوني غيكون عنده مشكل باش بور جيري ليسباس ديالو. هاد لي زانفون ديسبراكسيك ils vont développer ce qu'on appelle une dysgraphie، خلل في الكتبه. علاش؟ الكتبه راه هي سي دو لا جيستيون دو ليسباس، دونك كل ما ليسباس ديال لا سال غيجيهم صعيب باش يتحركوا فيه، لو كور ديالهم اجيري، حتى لو موفمون ديال الكتابه غيجيهم صعيب. دونك ها من لا ديسبراكسي خرج عاوتاني خلل في الكتابه. وغالبا تنقدروا نشوفوا جوج صعوبات ديال التمدروس ان ميم طون في نفس الوقت. من بعد عندنا وليدات اللي قد تكون عندهم لا ديسفازي. لا ديسفازي هو خلل في الكلام، قد يكون تسمع مزيان بيان سور، تيفهم بالحق باش يخرج الكلمه اللي باغي يقول على هذاك الفكره ما عندوش هذه القدره. اذا تيجي مشكل باش يعبر، وتيجي لنا الله هذاك الوليد راه ما فاهم والو. بالحق كاين فرق كبير ما بين ما تفهمش وما تعرفش يعبر. جو فوليس ايماجيني لي كونسيكونس في لا سوسياليزاسيون في المجتمع ديالو مع صحابو اللي راك ما تعرفش تهضر، مكلخ. دونك من حاجه اللي ما خداماش تيولي اون جلوباليتي، الولد ما بقى عارف حتى شي حاجه. وكاين واحد المشكل اخر في الصعوبات المدرسيه هو لو تروبل ديفيسيتير دو لاتونسيون افيك او سانز هيبراكتيفيتي. لو تي دي اش هما الصعوبات ديال التركيز والانتباه. دونك ماشي ولا بد الوليد خصو يكون تيتحرك وما تيجلسش، يقد يكون جالس بالحق الانتباه ديالو والتركيز ديالو في حاجه اخرى. اذا قبل ما نقولوا بان هذا الوليد عنده هذا لو تروبل ديفيسيتير دو لاتونسيون، خصنا اللي فاش تيكون ان تي دي اش يمكننا نعاونوه بالدواء. دونك هذا التشخيص خصو يدوز من لو بيدوبسيكياتر ان بيلان انتيليكتويل بور فوار لي كاباسيتي ديال الطفل، ونشوفوا عاوتاني واش ما كاينش مور هذا المشكل ديال الانتباه ديال الوليد، واش ما كاينش شي سبب نفساني. بحال دابا يكون يقد واش هذا الوليد يلاه تزاد عنده خوه ولا اختو مازال ما ولفش، دونك هذاك لا جالوزي ديالو فعوض ما يعبر عليها غيخرجها بلاجيتاسيون ولا ما ينتبهش في القسم. الا كان شي مشكل ما بين الوالد والوالده ديالو فعوض ما يقول ما فهمش انا اش واقع في الدار، فاش غيكون في المدرسه غيتحرك بزاف، ولا مشكل في المدرسه غيخرجوا عاوتاني بهاد لاجيتاسيون المشكل ديال الانتباه في الدار. دونك فريمون المهم هي التشخيص، وما نديروش الوليدات كلهم
في امام باني فريمون. الحاجه المهمه هي نعاونوا هاد الوليدات باش يستافدوا من القدرات ديالهم وحيت المجتمع شنو هو المجتمع هو كنا مختلفين. مدرسه اللي تتوصل للوليدات اللي عارفين وناجحين سهله، من مدرسه اللي غتعاون كل وليد بالقدرات وبالصعوبات ديالو هذاك هو اللي مهم. Alors, on va quand même rassurer les parents qui nous écoutent, car parfois, pardon, excusez-moi, il suffit d'un soutien momentané pour que les choses rentrent dans l'ordre, pour que les choses s'améliorent, grâce à la motricité, à la psychomotricité, pardon, avec son approche globale qui s'avère souvent efficace. Et à ce titre, j'ai une première question. J'ai Madame Hayat Lamri qui vous demande, Madame Houda Saïgreh, j'ai un enfant de 12 ans, dyslexique, avec les orthophonistes, ça ne va pas à merveille, car il travaille avec lui l'alphabet, alors que lui, c'est lire et écrire. Est-ce qu'il y a des programmes, surtout pour la concentration? Alors là, vous allez nous aider les parents à y voir plus clair, et tout à l'heure, en bavardant avec vous, vous m'avez dit que dans la manière dont vous aidiez les enfants à surmonter leurs difficultés, le jeu entrait en ligne de compte. Et je vois beaucoup de choses colorées derrière vous, ce qui est juste magnifique. Merci. Alors, pour reprendre la question de Madame Amri, alors, ولدها عنده عسر في القراءة والكتابة ولي زورتوفونيست مازال تيخدموا معاه l'alphabet. السؤال ديالها واش كاين شي حاجه اخرى؟ Est-ce qu'il y a un programme spécifique pour les enfants qui ont un problème de concentration? داكور. دونك على ما باين في السؤال هذا الوليد عنده مشكل ديال التركيز. تنظن بان خصها ولا بدا دوز مع ان بيدوبسيكياتر حيت هو اللي تيجمع المعلومات كلها وتشوف واش يا بوزون دان بيلان كومبليمونتير. علاش خصنا نشوفوا هذا المشكل ديال التركيز ديال الوليد واش جاي من هاد الصعوبات عنده 12 عام. دونك هذا الوليد ماشي صباح ولا ديسلكسيك، راه هذه شحال من عام هو تيعاني وفي شي قسم اللي يكون تصور راسك تندوزو تقريبا 6 ساعات ولا 7 في المدرسه. هاد الوليد اللي الوليدات تيقراو هو ما تيقراش، واش هاد لاجيتاسيون المشكل ديال لا كونسونطراسيون عنده سكوندير à la difficulté de suivre، واش ما قدش يتبع. دونك الوليدات فاش ما تيقدوش يتبعوا اش غيديروا؟ غيبداو يتحركوا. ما يمكنش الوليد يبقى جالس النهار كله ما تيتبعش. واش هذا المشكل هو اللي طرح les problèmes de concentration ou là associé à sa dyslexie عنده un trouble déficitaire de l'attention، عنده un trouble psychomoteur en plus. donc اهميه ديال التشخيص عاوتاني بلي باتري دو تيست اللي كاينين ولو بيدوبسيكياتر غاي يسمح جوستومون هذا لو دياغنوستيك. و الا كاين شي حوايج باش نعاونوا الوليدات الا باقيين لي زورتوفونيست تيخدموا معاه l'alphabet, c'est que مازال ما داش واحد لو نيفو. علاش قبل ما نعرفوا الكلمه خصنا بيان سور نديروا لا ريكونيسونس دي سيلابل، نعرفوا كل سيلابل في لا ميثود سيلابيك، ومن بعد تنلاقيوهم وتعطيونا لو سانس كون سكو لي زورتوفونيست ابل لادريساج. دونك الا مازال ما تيفرقش ما بين لي لتر تعيا ما تخدم في لا ميثود جلوبال ما غيمكنلوش يعقل بهذيك لا ميموار فوتوغرافيك حيت سي دي ميكانيزم. ولا ديسلكسي فيها اشكال. دونك على حسب المشكل ولا ديسلكسي اللي عنده لي زورتوفونيست يبروبوز اون سيغتان او بليزيور ميثود. دونك تشخص بالضبط اشنا هو المشكل ديال لا ديسلكسي وهذا لو بروبليم دو كونسونطراسيون منين جاي. Alors j'ai une autre question. Mon fils a 5 ans, il écrit les chiffres et son prénom à l'envers. Et la maman évidemment elle se demande ce qui se passe. Alors ça c'est une question qui revient souvent. C'est déjà très bien qu'à 5 ans تعرف يكتب الارقام وسميتو. اذا ديجا هنا تيبان لينا بان هذا الوليد عنده قدرات. ديجا ça c'est un bon point. Donc فعاود ما نفوكاليزيو على هذاك المشكل ديال l'écriture en miroir. فاش الوليد تكتب بالمقلوب تتسمى l'écriture en miroir، نشجعوه ونقولوا له برافو راك ديجا تتعرف تكتب. ce qui n'est pas évident à 5 ans راه مازال ما وصلش للسي بي. الحاجه الثانيه هاد ليكريتور ان ميروار elle est tout à fait normale وتدخل في الاطار ديال لو ديفلوبمون دو لونفون حتى لا فان ديال لو سي بي. علاش اون في الدماغ دو بارتي دو زيميسفير سيريبرو، لو droit
اي لو غوش. هاد جوج المناطق كاينه ديما وحده تتغلب على الاخرى، وهاد لا ماتوريتي ديال لي دو زيميسفير اللي غتخلينا واش دغواتي ولا غوشي مازال ما تتسالاش، ما تتنماش حتى ل 6 سنين ونص 7 سنين. دونك مازال عنده الوقت باش تعاونوا، خدم معاه لي نوسيون ديال ليسباس ديال لا دغوات اي لا غوش، وحاول تجلب له الانتباه ديالو على le sens de l'écriture, mais sans mettre de pression. Il a encore le temps. C'est quelque chose qui fait partie du développement ordinaire, parce qu'il n'y a pas de développement normal. Une autre question. Mon enfant est au CP et change de main à chaque fois pour écrire et manger. J'ai peur que cela lui pose des problèmes d'écriture, dit sa maman. Très bien. Donc, السؤال هذا غيرجعنا لا ريبونس اللي يلاه قلنا عاوتاني هذه القضيه ديال لي زيميسفير سيريبو. الوليد في الاول فاش تيكون بيبي غيحرك يديه وغياخذ لوبجي اللي جاه على يديه، الا كان على اليمين غيشد باليمين، والا كان على اليسار غيشد على اليسار. بالاكسبيريونس وبلا ماتوريتي فاش الدماغ ديال الوليد تي ايماتور غتكون واحد لا بريدومينانس سيريبرال، واحد لو كوتي غيغلب على الاخر اللي غيخلينا نتحكموا بلو فاسيلمون بيد ولا بالودن وبرجل، باسكو لا لاتيراليتي هي الاستعمال دون بارتي دو كور ماشي غير ديال اليدين، راه اليدين ورجلين حتى هما فيهم. دونك اللي غيخلينا دغواتي و غوشي مازال هي تتطور حتى لا ماتوريتي دي دو زيميسفير تتوصل كي قلنا 6 ans et demi 7 ans. مانتونون كاين شي وليدات اللي غيكونوا امبيدكستر، بما يعني غيستعملوا لي دو كوتي حياتهم كلها دو فاسون اوسي ا droite, alors d'aussi habile que ça soit la droite et la gauche. Là, je veux revenir sur un point important qui est la pression ديال المجتمع. في المجتمع ديالنا عندنا pour des questions religieuses تيقول لك لا خصو يكتب باليمنيه وياكل باليمنيه حيت مذكوره في القران، دونك يقد ياكل العصا يقد يغوتوا عليه، هو على باز لي غوشي. دونك هنايا اون كونتراري لونفون، ما تنخليوش لو ديفلوبمون ديالو حيت او نيفو سيريبرال عنده انفورماسيون، وفي استعمال ديال الذات ديالو تنعطيو انفورماسيون اخر. دونك il y a une contrariété et bien évidemment ça va entraîner des problèmes d'écriture, des dysgraphies, des choses comme ça. دونك هاد الوليد اللي مازال ما تيستعملش ان كوتي او لوتر غنعطيوه تجربات وغنحاولوا نشوفوا معاه اشنا هي اليد اللي خدامه احسن من الاخرى. Mais il a encore le temps aussi. Alors, ma petite fille a 8 ans, elle a du mal à copier du tableau, elle se perd dans ses affaires, dans la gestion de son cartable, enfin, apparemment, la petite, elle va dans tous les sens. Comment venir en aide à cette petite ? S'il vous plaît, Madame Houda Saïgaré. Donc, هاد البنيته عندنا لاج ديالها قالت لك لاج ولا؟ Elle a 8 ans. عندها 8 سنين، دونك عندها مشكل باش تنقل من السبوره وتجمع الادوات ديالها. خصنا نشوفوا بعدا كي قلنا هاد البنيته واش تتشوف مزيان، حيت النقل من السبوره هو واحد لو موفمون ديال الي روتور من السبوره للكتاب. اذا الا باننا بان هاد البنيته تتشوف مزيان غنقدو نشوفوا لورغانيزاسيون ديالها ديال ليسباس اي لو طون، واش هاد البنيته عندها لي نوسيون سباسيال الفضائيه وديال الوقت اللي ديجا متحكمه فيهم. من بعد غنشوفوا لورغانيزاسيون ديال هادشي كله، واش بحال دابا elle est capable d'orienter des pièces un puzzle, voir au niveau de son corps est-ce qu'elle est bien latéralisée, est-ce qu'elle connaît تتعرف الذات ديالها de façon stable, et à partir de là غنشوفوا واش كاين justement des éléments de dyspraxie, des organisations spatio-temporelles، ونشوفوا البنيته كيفاش نعاونوها. Alors, décidément, pardon, excusez-moi. Chez Madame Karima Liakoubi, mon enfant a 9 ans et a beaucoup de problèmes de concentration à l'école. Elle fournit des efforts énormes à la maison, mais les résultats sont très moyens et elle n'arrive pas à faire des choix. Très bien, donc بنيته عندها 9 سنين وعندها مشكل ديال التركيز والانتباه في القسم وتتخدم بزاف. الوغ كاين واحد الغلط اللي تيديروه الاباء بزاف، كيفاش تيكون الوليد عنده صعوبات تاع التركيز تنخدموه اكثر. واحد الوليد عنده واحد القدره ديال التركيز، واخا تخدموا معاه ساعتين راه ما صالح حتى شي حاجه. علاش؟ الدماغ خصو دي فونيتر بور سوكسيجيني، داكور. ميم حنايا فاش نكبروا ان طون كادولت ما يمكنلكش تتبع
واحد الساعتين. دونك كيفاش بغيتي وليد اللي النهار كله هو في المدرسه غيدخل ويعاود يزيد يدير مجهود اخر باش يدير لي دوفوار ونزيدو نخدموا داكشي اللي ما تخدمش في القسم؟ سي با بوسيبل. دونك خصنا نشوفوا هاد لي تروبل لا كونسونطراسيون، هاد المشكل ديال التركيز اللي عند هاد البنيته منين جاي كي قلنا قبيله. واش هاد البنيته عندها مشكل في القسم ولا في الدار؟ دونك يكون هاد المشكل سكوندير ا اون بروبليماتيك بسيكولوجيك، ولا كي قلنا يكون ان تروبل ديفيسيتير دو لاتونسيون. ديك الساعات غيخصها une prise en charge autre que la psychothérapie الا كان ان بروبليم بسيكولوجيك، باش نعاونوها في تنميه القدرات الانتباه والتركيز. والمهم هو غنقسموا لهاد البنيته الخدمه. الا في القسم لاحظت الاستاذه بحال دابا البنيته تتبع 15 20 دقيقه ومن بعد ال سو ديكونسونطر، هذا هو الدور ديال الاستاذ غيعطيها اون اكتيفيتي اللي ما غتزعجش القسم حيت غتكونوا الاقسام كثيره، وفاش هي غتولي اكتريس دو تتحكم في هذوك المشاكل ديالها. تقد تشوف ان ليفر باش تبدل ان بتي بو ومن بعد تعاود ترجع لداكشي المطلوب منها، ماشي ولا بدا elle subit sa difficulté. Et je vais rebondir là-dessus pour insister ونأكد على المعاونه ديال الاساتذه. فاش تنجيو بحال دابا عنده امتحان في لا ديكتي، دوز الكتابه ديالو تنلقاو في الاخر دار جوج ديال الاغلاط والاستاذه حيدات له ناقص واحد على الكتابه. خصنا نشوفوا ديك الساعات لا ميتريس كاسكال فو ايفالوي، واش elle veut évaluer l'orthographe ولا elle veut évaluer l'écriture pour ne pas pénaliser هذاك الوليد اللي كان هو حافظ وداير واحد المجهود كبير باش يعقل على l'orthographe وعنده مشكله في الكتابه، تيصدق بيناليزي على الكتابه ديالو الوغ كو حنا داكشي اللي طالبين منه هو لورتوغراف. دونك المجهود ديال لي بارون وديال لي زيكول هما شنو تنطلبوا من الوليد. الا يمكننا نعاونوه باش نعرفوا لا ريستيتيوشن ديال هذيك لا دوني، نديروها له الوغال، نعطيوه الوقت ان بو بلوس، نعطيوه لوتي انفورماتيك. سا سي دي شوز اللي غنجيو ليهم ولا بد باش هذا الوليد الا عارف الحاجه اون فا با لانديكابي بالصعوبات اللي عنده. Une autre question. Bonsoir, j'ai un enfant qui a une difficulté de langage, un manque de concentration. Mon enfant est hyper agité. Est-ce que la psychomotricité va y changer quelque chose? Et mon enfant a 5 ans. Alors, donc c'est encore un tout jeune enfant, عنده 5 سنين، عنده مشكل ديال الهضره ومشكل ديال التركيز وتيتحرك بزاف، سي صا؟ Oui. دونك ديجا 5 سنين وليد ما قادش يهضر وما قادش يعبر، كيفاش غيعبر على داكشي اللي تيحس به؟ دونك تيجي وليدات اللي باغيين يهضروا الذات اللي غتهضر في بلاصتنا، حيت كاين لو لونغاج اورال وكاين لو لونغاج كوربوريل. فاش واحد ما تيخدمش الاخر غيحاول يعاون. دونك هاد الوليد خصنا نوفروا له جميع المساعده اللي يمكن. لا بسيكوموتريسيتي الترويض غيقد يعاونوا فاش في لا جيستيون ديال لو كور ديالو، غنعطيوه واحد المجال بلو جو كوربوريل اللي غيخرج هذيك الانرجي اللي بالذات ديالو غيعبر دو فاسون ادابتي على هذيك لا فرستراسيون اللي عنده. مي لا بسيكوموتريسيتي ما غتكفيش بوحديتها. علاش لا بسيكوموتريسيتي ما غتخدمش معاه هذاك المشكل ديال النطق اللي لورتوفونيست ولا الترويض النطق غدير. هنا عندنا لامبورطونس ديال الخدمه ما بين الاختصاصيين جميعا. دونك لو ترافاي بلوري ديسيبلينير عنده اهميه وغتخلينا نهزوا هذاك الوليد ونوصلوه للنجاح بلو رابيدمون. Une autre question. Ma fille âgée de 3 ans et 10 mois souffre de retard de langage et peut-être des signes de TSA. A commencé des séances chez l'orthophoniste sans séance de psychomotricité. Il y a une nette amélioration, contact œil à œil, interaction, mais le langage ne suit pas, en plus de l'étiquette TSA dont on n'est pas sûr. Elle a quel âge? Elle a 3 ans et 10 mois. Alors, bientôt 4 ans. D'accord, 3 ans et 10 mois, donc c'est un tout petit bout de chou. Quand vous parlez de TSA, c'est un trouble du spectre autistique.
Donc on sort des troubles des apprentissages, ça n'a rien à voir. C'est un trouble neurodéveloppemental qu'on ne peut pas développer tout de suite. La chose, الحاجة المهمة هي un diagnostic. À 3 ans, c'est comme le diagnostic. Donc, ولا بد تشخيص chez un pédopsychiatre. وقلتي هاد البنيته ديجا تطورات، ما يمكنلاش تطور كلشي في دقه. الا ديجا التواصل ديالها بدا تيتحسن، حيت التواصل ماشي غير الهضره، خصنا نعطيو هاد البنيته شويه ديال الوقت. شحال هادي ما عرفتش شحال من الوقت باش بدات لا ريدوكاسيون اورتوفونيك. ان بيلون بسيكوموتور يقد يعاونها باش نشوفوا في لي زوتر دومين ديالها فين وصلت، واش عندها مشكل، عندها ان روتار جلوبال ولا غير او نيفو دو لا كومونيكاسيون. دونك لو باساج من لو بيدوبسيكياتر غيعاوننا باش نشوفوا اشنا هما لي زيكزامان اي لي بيلون كومبليمونتير باش هاد البنيته تزيد لقدام. عندها 3 سنين ونص، دونك لو لانغاج مازال عندها شويه د الوقت، غير الاهميه ديال لا ستيمولاسيون، ماشي حيت مازال ما كبيراش كو ما غنديروا حتى شي حاجه. سي تري بيان دو فير l'orthophonie et de la continuer. Une autre question, est-ce normal pour un enfant de 5 ans qu'il ne puisse pas rester sage sur son tabouret pendant longtemps alors qu'il est déjà en grande section? Alors, il a 5 ans, il est en maternelle, ça veut dire quoi longtemps? Voilà, c'est un tout petit bout. On demande quand même beaucoup d'efforts aux enfants باش يبقاو جالسين النهار كله، خص يكون عندهم وقت باش يتحركوا. دونك غنطلب منه مازال عنده لا سكولاريتي طويله، مازال ينتبه النهار كله. دونك لا ماتيرنيل هو مازال لاج لي لانفون يمكن له يكتشف بلو موفمون، ولو موفمون اي لاكتيفيتي موتريس عندها اهميه كبيره في لي زابرونتيساج في لا سكولاريتي. لو cortex frontal qui est responsable de l'acte moteur a plusieurs connexions notamment dans les apprentissages scolaires. Donc ماشي حيت بقى جالس راه تعلم، داكوغ. خصنا نشوفوا نوفروا ليه الوقت اللي غيجلس فيه ونفسروا ليه لو كادر فوقاش غيبدا وفوقاش غيسالي، وغيعرف راسو بان عنده واحد الاطار من بعد اللي غيقد يتحرك فيه ويخرج الانرجي ديالو. اما باش نطلبوا منه يبقى جالس ساعه ولا ساعه ونص مركز، ميم ان طون كادولت الا طلبت منك ديرها غتجي شويه صعيبه. En tout cas, mille merci, Madame Houda Saïgreh, et j'ai le regret de vous dire qu'on va devoir se quitter alors que le sujet, on a fait qu'aborder le sujet, le sujet est tellement vaste. En tout cas, merci d'avoir accepté notre invitation. Amis internautes, j'espère que vous en avez profité, que vous en avez autant profité qu'avec Madame Nawel Barrada, toutes ces femmes positives que vous êtes appelées à découvrir sur notre page Facebook. Bonne soirée à vous tous, à très bientôt. Voilà, c'est ça que je voulais dire. Au revoir. Au revoir.